كتقول فيها بوجهك احمر، لعنة الله وعليكم. ديال البرجوازيه التنس. ديروا ابينو. وانا ما تعرفش الخيل وشوف ليك بغيل. غنمشي عرفتي شي واحد، عرفتي جاتني الصدمة قويه. ما كاينش الويفي هنايا عندي في الدار. تفو على اعصاب اختي، تعصبني. تيقول لك سيري سيري شي ويفي. واو واو. بوفكر ياك؟ الو. الو الو، سي رفيق بوفكر ياك؟ اه. معك فان، سمح لنا على ال dérangement، سمح لنا على ال dérangement، معك فان. لا يا فان. ممكن تقول لنا ديك سير تقود. الله يحفظك. انا السلام عليكم، عواشركم مبروك اخوتي. شوفوا واحد الدائرة جديدة في المساجد، شوفوا شفتوا لا خنجر عنده، يلا اللي راجل يصلي قدامه، يلا اللي راجل يصلي قدامه، يلا. هذه هي البغلة. انا بغلة. سمحي لي نعاودش. دابا وليت كنفكر اخاي ميزة في الجواج وكذا. وانت الجواج اصاحبي ما عارفوش كيفاش داير، راه بحال رمضان، كتضل صايم وتضل تشهى، ملي كيتحط داك الشيء فوق الطابله راه ما كتقد تاكل والو، راه بحال هكاك الجواج تا هو. سلام. المخزن ظريف زوين. المخزن دابا الا عندك الارض ديالك لقيتي فيها الذهب، الذهب ديال المخزن، يلاه شي مخزن شحال ظريف. لقيتي فيها النقره، النقره ديال المخزن، الارض راها ديالك ولكن النقره ديال المخزن. لقيتي فيها النحاس اللي لقيتي ديال المخزن. لقاو فيها ميت ديالك هذاك. اما واحد الكوزينة كان مشقلباها ليا، كل شوية نبدل. صحيح. انا لما ادخل كافيه في المغرب اقعد حوالي نص ساعة عشان اشرح للجرسون انا عايز ايه، شاي خفيف، سكر زيادة، مش عارف ايه، وانا بشرح ليه ومعذب نفسي عشان هو يفهمني، يدخل واحد من بعيد يقول له ايه السيمو، خلصت. هو طلب على كده، الاشارة دي طلب. يجي داخل واحد تاني من وراه السيمو، مشحر اللي يرحم بابك ويماك في هذا النهار. لغة روعة، لغة الإشارة في المغرب رهيبة جميلة، بتجلب في يوم من الأيام لو منعوا الكلام في المغرب المغاربة هيتفاهموا غير بالإشارة بس. لغة حلوة ولكن يعني إيه مش مفهومة، اشرحوا لنا انتوا وشك. مطيشة الحك عايشة بنينة حمرا وشيشة، الجودة يا سادات الله السيدات عايشة. ما كنبغيش الكاعية نهائيا، انا راه كاين بعض الخطرات ملي كنكون كاعي كنتقلب كنتقابل مع المراية كنهضر معاها كنقول طغوبيسه، كنقول لها طغوبيسه سيري بحالك انا نعيط لك على الابتسامة. زعما لقح كيماك ماك تنقول العدو ديالك نعلط الله على امك نعلط الله عليك. والله لا انت اللي بغيتك راك تغني، انا بغيت ايفون، بغيت ايفون. شنو هي؟ ماشي شرا ايفون غير لا انايا ايفون. شنو هذا ايفون؟ صاحبي ديك اللي فيه التفاح، هذاك التليفون اللي فيه التفاح. هاي هذيك المعضوضه صاحبي اللي فيه التفاحة المعضوض. ما تضحك عليا، تليفون صاحبي فيه تفاحة معضوضه. هاك سيدي، ها هو عندي كاع ديالي انا عطيتك. ها واش هذا التليفون ولا صابون صاحبي؟ واش اخرج اخرج اخرج. انتم البنات شي واحد لا جاي يخطبك حيت هو ديما عند واحد نصاب تيجي يخطب، نصاب ما تعرفش داكشي ديال يتصاحب معاك وداكشي، لا لا لا، نصاب ما تيبغيش داكشي، نصاب تيخطب، نصاب تيجي عند البنت تيقول شوف يا اختي داكشي ديال التحرميات انا ما عنديش. دي good. انا شفتك وتبعتك وسولت عليك، انت بنت عائلة الصراحة، الصراحة بنت عائلة. انا خطبوا لي العائلة، ما خطبوش كان شي بنات اللاروب، خطبوا لي وحده طبيبه. قلت لهم لا، تيهمنيش انا الفلوس، انا بغيت بنت عائلة وانت بنت عائلة. انا ما تمشي معايا لا كلاك، انا خصني حتى نجي لداركم ونهضر مع عائلتك، نهضر مع اخوك او باك، حيت امي غتجي عندكم، حيت امي راه شافتك، امي راه خرجت معايا شافتك الوالدة. تدخل بعد تدخل ديك الليلة تتبقى ناس تتخيل فاطمة المرضية يا الله تتكا في العرس وارتابنا اللي غدا نجمع مع امها. تيخرج النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث تيديها، اما يدير لها شي منصب احتياط عند دايبي خلاها في المحكمة، اما يدير لك بحال هادو تيديهم يكريو، يلاه كري طوموبيل كريوها تيدير لها سميتها ويدير كلشي ويعلق، هي ما عارفه عليه تزفته. كيدير هو نعم طويل بحال هكا، بحال السيد هذا، بحال ال commissaire ديالكم تو، بحال هذا زعما باش يبقاو فيهم، بحال هذا السيد الطويل. واش لابس؟ المهم لابس هذا جاكيطه، كيدير الجاكيطه، جاكيطه بحال الحمراء، بحال الخضراء، بحال الزرقاء، بحال كذا، شي اماره في وجهه، في وجهه هكا بحال هاد السيد هذوك داير بها دوك البوليس. ياري دابا دبرت لك واحد ثلاث بنات باغي نشوفوا براجل واحد. بنات نعاون كعكه قالت بغا نتزوجوا ونسكنوا في الساسو. اللي بغا ان شاء الله النمرة ديالها ما تقوى في من الاول من الاول. قال لك مولاس الكحل اللي داز لي العقل، اي مولاس الكحل انا وداز لي. واو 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 واو. العافية في القلب. Double mixte، double mixte. شنو هي double mixte؟ يعني راجل ومراة مع راجل ومراة. كتقول فيها بوجهك احمر، لعنة الله وعليكم، ديال البرجوازيه. التنس، التنس. راجل ومراة مع راجل ومراة كيلعبوا التنس. لعنة الله وعليكم. شا. اذا مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا الروتين اليومي، الروتين اليومي ديسير ها هو شتي. اخطر تركيز في العالم، غنوري لكم. لا مشات طلعت لك لا شوف انت بادي الله يجمع زعما داك اللحظة يحيدوا لك الزلافه من قدامك وتشد داك شي كاميرا في وجهك، وجهك تيديرها. هذاك اللي فيه المقابحه بزاف وتتقول قدامه شي هضره واعرة قول منك وتيدير الوجه. شريب بن زلافه راه خاصك تكون قاري عليها، هي راه فيها الخدمة، هي فيها القراية، يعني ديك النفس خاصها ما تتمش ليك قبل ما تطلع ديك الحمصه اللي باغي تطلع عندك الفوق بحال هذا نقع. وانت باش تقرط عليك تبوك ما دورت عندك كان صباح بيل. هاني والد داعش شنو غادي الخداع وشنو بحال دير بحال كنت انت ما تقدرش دير بحال. كرويله زايد الدراري، شوفوا شوفوا BM باغا توقفوا والو ما وقفش ليها، والله ما وقف ليها قسما بالله، راه هو والله ما وقف ليه والله العلي العظيم. شتي تفرج ديما الكرويله، تفرج ديما الكرويله، تفرج ديما الكرويله، تفرج ديما الكرويله. سير على الله، سير سير على الله، غدي البوز، سير على الله. والله ما وقف ليه والله، عشان نزيد. الحمد لله اكتسبت واحد القوة اللي هي قوة خطيرة، نقدر نطير، نقدر نهود تحت الماء ونسبح. تحياتي الخو. علام الله تعالى. المهم الخوت فيديو سهل، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ما تنساوش تابوناو وديروا j'aime لهذا الفيديو هذا باش يوصل بزاف ديال الناس، ونشوفكم فيديو جاي. وكنشكر اي واحد كيتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر. نتلاقاو حلقة جديدة ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم.